تحياتنا ليك. وش رايك؟ Ça va؟ Ça va بخير عبيدي مقران العزيز. مقران مقران ما يقولش قلب مقران المخنز. لا اسكت علينا، خلينا نحي. قصر برك، ايش لا قصر. خاوتي جبت لكم مقران عايش في الانجليز. اصبر فيكسي تليفون يسلم باش نحكي. غير l'Europe ولا l'Europe بريطانيا؟ كيفاه فيكسي التليفون هذا؟ يلا عباك لي اسمعوا القبايل كي يبداو يحكيوا انا نضحك، اقسم بالله راح نضحك. لا لا اسلام، عندي ميكرو تاعي راه ديتو من ديتو ال réparateur وما لاباس. لازم. لاباس. لا لا لازم نخرج l'énergie نسقسيك، تاعي. عندي سؤال ليك. وش هي؟ نقول لك حاجة، نبدلوا شوية خاوتي، نسمعوا شوية من وش هي الحكاية الغريبة اللي عندك؟ انا جا حكاية اسلام مغامرات حتى انا ما شفتش عليهم، اقسم بالله العظيم طالما انا نريسكي ما نخافش مع كاع مغامرات هكذا. مارساي، باري، la Suisse. نعرفك العزيز، احكي لنا وش حاب تحكي لنا انت. لا ما على بالي اسلام خيار انت. وش من عام جيت؟ انا جيت 2020 2019 هكذا. كي داها تبون ديسيديت نخرج. روح خويا احكي لنا من الجزائر خويا. ايا خاوتي نبدا لكم. انا كنت في البحر في تيشي في بجاية، اسمع فيكسي تليفون، كنت نخدم pompier حماية المدنية. يسمى انت كنت تخدم لاباس عليك في البلاد. ايه كنت نخلص 4 ملايين في البلاد، قريب 5 ملايين. 4 ملايين دراهم، كيفاش تحرك تخلي 4 ملايين في البلاد؟ ودي كنت مبزنس، كنت مبزنس موطويات، كنت مبزنس les accessoires، نروح للعالم نجيب نرجع لبجايه نبيع، داير دراهم كحلة في بجاية. قلت كيسلم كنت في البحر، chef de poste chaque les pompiers chaque صيف يبعثوا des pompiers للبحر، يقعدوا chef de poste ويبعثوا لهم des maîtres-nageurs. انا حكمت ال centre تاع تيشي، ال centre تاع تيشي جابوا لي 20 maîtres-nageurs، انا مع واحد. ايا نخدمو نخدمو نخدمو، أما انا باغي نخرج، نقولك la vérité. قعدت عديت هكذا، تلاقيت مع واحد هضرتو بكسرة، قلت له كيف ما نحرقوش انت؟ قال لي نحرقو. قلت له اي مال زرب. اي بعد السمانة اسلام رحنا لوهران، هو جاب خيط، رحنا لوهران، رحنا لوهران تفاهم معنا، تفاهمنا مع السيد منا. اصبر يا اسلام انا ناخذ شوية دقيقة برك. انا وياك رانا في الميسنجر ماناش في التيك توك. انا ما عنديش تسمى ما نتقلقش في appel ميسنجر، انا وياك رانا نحكيو في الميسنجر. D'accord. انسى انسى، انا وياك رانا في الميسنجر. على بالي ترى انا ما عنديش الرهاب هذا الاجتماعي. لا لا خويا، كيف ما نفهموكش؟ رانا فاهمين كلش، اللغة تاعك رانا فاهمينها. قلت لك يا سلام كي رحنا لوهران قعدنا تماك واحد الشهر، ومن بعد انا يعيطوا لي les pompiers، يعطي juin l'inspecteur de plage، ايا روح رجع تخدم. قلت راني ديت يما للسبيطار الجزائر راني قاعد معاها. ايا دار لي la pression، بعد هذاك ما حبش يخرجنا، فهمتني؟ انا ندير له la pression، هما يديروا له la pression. ايا قال لي كان ما تجيش السمانه هذه نحوزوك من الخدمة، فهمتني؟ انا قلت لصاحبي انا نرجع لبجايه ندير maladie وعاود نولي في زوج. رجعنا في زوج، خلينا رحنا لابودا في 6، خلينا 4 تماك. كي رجعنا لبجايه انا درت maladie، هما راحوا. ومن بعد انا عاود درت maladie، عاود وليت مع صاحبي، عاود وليت مع صاحبي، قعدنا تماك 45 jours، 45 jours خلاص بردينا l'espoir. انا وليت ما نحكمش في روحي، وليت نعمر برك راسي، فهمتني؟ باغي نخرج خلاص، هبلت، كنت impossible نقعد في البلاد هذه، impossible بالدراهم بلا دراهم impossible نقعد. نخدم مع اسلام، انا نخدم 24 heures، نقعد 48 heures ونخلص مليح، وكانت كنت. moto شابه ومبزنس برا، ما قدرش، اقسم بالله العظيم يقول لك la vérité، انا ما امنش، ما قدرش نقعد، لا غالب. هيا كيف منا كنت قعدنا 45 jours اسلام، عيط لنا نعيطوا له، هذاك ما حبش يخرج، ما حبش يخرجنا، ما حبش يخرجنا، ما حبش يخرجنا. هيا قعدنا في قهوه، تم عيط لنا، قال لي روح هزو قشكم rapide ديماريو. هيا راح شي دخل منا، رحنا دانا الطوموبيل، يبقى هذاك اللي يخدم الحراقه ما حبيش نخليه برك، ما حبيش. رحنا اسلام، رحنا واحد الغابه، قعدنا واحد الساعة في 16 15 هكذاك خاطي، في 14 قعدنا، في 14 واحد الساعه، واحد الساعه. على بالك يا اسلام ما نشفاش مليح parce que طالمو هكذا مغامرات ما نشفاش، انا نحكي لك. احكي à l'aise، احكي à l'aise. قلت لك قعدنا في الغابة في 14، ايا سنينه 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 مع جاو هذوك قالوا لنا ما تخرجوش، قالوا او حكموا هذاك مول l'essence، هو قالب برك، هو كي جينا انا رانا رايحين نرجعوا للدار، هما تماك اللي داونا حرقوه، فهمتني؟ ومن بعد داونا اسلام، داونا هبطنا للدروج، جاو زوج فلايك، جوج فلايك صغار. قلت لا impossible نخرج في هادي، انا خلصت الدراهم باش نخرج انا. خلصت شحال خلصت؟ انا خلصت équivalent 65 هكذاك. ايه. la période هذيك كانت رخيصه، ça va، وزيد هذاك قشرتو شويه بلتو، فهمتني؟ ايا راح دونا الفلايكه هذيك، رحنا مشينا واحد 2 كيلومتر، يسنانا واحد ال glisseur كبير، يا ربك فرحت direct يا اسلام. رحت هكذا ركبنا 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 كاع، ركبنا كاع، قلت لك يا اسلام غير ديمارا، يا قلت له غير نلحق، قسما بالله قلت لصاحبي والله غير نلحق نلحقو. يا موتور ربك تعطيك ضربه هكذا يا اسلام يطير يطير. انا في حياتي ما ركبت في حاجة قوية كيما هذيك، موتور. 2020 خاوتي كمل. الموتور 200، عباك موتور هذاك واحد 2 متر هكذا، في زوج، هما في زوج، واحد حاكم ما على بالش حاكم la boussole، واحد حاكم volant بلي cagoule. هيا يمشيو يمشيو، la première fois داروا شوية la vitesse، ومن بعد كي مشاو واحد 20 كيلو منا، عباك الضو طاح وراه ما حبش يروح، على بالك مشينا واحد الساعة ما جينا نشوف فيه، فهمتني؟ مازال تشوف الضو طاح. ومن بعد ولا يمشي بالعقل، ولا يمشي بالعقل، يمشي بالعقل، زاد زاد شوية حبس حبس، عمر كارو تاعو بالعقل. قلت له هذا راه والف اخويا خدمته، عمر كارو اسلام بالعقل منا، قصر معانا، قال لي كاش ما كاين فاهمين نديهم. قلت له وري لي وجهك، قسما بالله غير انا اللي قلت له، قلت له وري لي وجهه هكذا، عنده واحد الشرمانه. قال لي خلاص، هو عنده تليفون نوكيا. ايا مشينا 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 ما واحد باش هو حب يدير la vitesse، لحق la période وين يدير la vitesse، ما على باليش هو خرج من كيفاش اسمه هذاك؟ الاقليم. اه، هو حكم ال point تاعو تما باش يدير la vitesse، ومن بعد قال له لا بوسيو لقدام، قال لنا بوسيو لقدام باش يكون عنده la puissance. كاين واحد الحراشي محربش محربش مقود كاع، قاعد في هذاك تاع الموتور، قال له لقيت هذاك نوض يا خويا، قال له قلت لك جوج خطرات نوض، ما حبش ينوض الحراشي هذاك محربش، ذاك لا دوا بزاف مكثر، يا ودي ما حبش ينوض. دقيقة نحى موسى هذاك منا قريب قريب دابزو داخل يا ربك في وسط البحر، في ما نشوف حتى ما نشوف لا وهران، ما نشوف لا اسبانيا، ما نشوف منا الماء منا الماء منا الماء، فهمتني؟ قريب صرات دبزه. ما كيف هدر الكيد هذاك يسلم، كان يمشي هكذا واحد 40 ولا 50 هكذا، دقيقة ضرب coup de volant حب يرجع للجزائر. مقود. حتى ولينا نحلو فيا ربك رحم بابك رحم بابك، على بالك هجمنا كاع الحراشي هذاك دخلناه لوسط اسلام، نيك امك نيك امك. اصبر انا نحكي لك السير دوك واش كاين. بس. عبالك دخلناه tellement كاع رانا مع ال guide هذاك impossible يولي، حكمناه لداخل في الوسط بدينا نضربوا فيه في الوسط، ما هجمنا فيه 15 عليه، فهمتني؟ القبايل. كاتني لا كاتني، قلت واش بيك انت نمي، يعني 20 سنة انا نضرب باش، اسمح لي يا اسلام، اسمح لي اخي، قلت لي دير روحك في ميسنجر. لا لا. أنا ميسنجر. قلت- حبس، دير في بالك باللي كاينين والدين الناس هم يتفرجوا فينا، ام اسمح لي يا اسلام، اسمح لي. واحده. Je suis vraiment désolé les gars, je suis vraiment désolé. شغل الوالده راهي تشوف فينا، وحضر روح. اخي معليش، هذا اسلام. اه معليش، حقك، هذه يا خالتي power، هذه تاع القوة هذه. ميسنجر، الناس ميسنجر مونستر. يا الخوا قلت لكم. خالتي انا اسمع، اذا حاب تعرف شكون هو الامازيغي، هذا امازيغي. والله يا خوتي قسما بالله، اسمحوا لي خوتي على التطيح، اسمحوا لي، لا دخلت في الكلام خلاص، خنا على بالكم les Algériens كيف اسخن. دايرين. اسخن روح اسخن، ولكن الوالدة اسمحوا لي يتشوف. خوتي، je suis vraiment désolé، اسمحوا لي خوتي. قلت كي يسلم كي خلاص ال guide هذاك عاود دور volant هكذا، قلنا له اسمح لنا رحم باباك، روح برك، رانا دوكا هذا دوك نتهلاو فيه لهيك، فهمتني؟ باش برك نتمنى ندوبوه هكذا باش رجع، هو décidé يرجع، هو مهبول، شبيك؟ قودين. اقسم بالله العظيم غير ضرب coup de volant قريب طيحت، coup de volant، jamais شفت coup de volant يضرب coup de volant ب la vitesse. راح جا الحراشي هذاك ما قريب المواس منا، شبيكم في الوسط البحر، المواس ثاني كان في وسط البحر. اقسم بالله يا ولدي، يعني قريب شفت فيلم قدامي. كنت كنسلم كيحط الدار، يا مشينا مشينا مشينا، ما قدرتش نشوف الضوء هذاك تاع الجزائر. انا درت في بالي نشوف الضوء هذاك كيما راني نشوف الضوء هذاك في وران او الضوء تاع الاسبان، ما كانش الضوء او ما كانش الضوء. كي لحقنا 20 كيلومتر باش لقينا الضوء، عباك مشينا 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 يا اسلام، على بالي نلحقها او هذاك يصوتي هكذا، اقسم بالله غير يصوتي باش تعرف ال matériel. خي خوتي، اقسم بالله انا كي اللي يجيو بموتور 40، والله ما اقسم بالله العظيم غير نقول لكم راكم مراض. ما الاوروبا هذه ما تستحقش موتور 40 وتموت، parce que moteur 40 50% تموت. تموت. جيو بالسريع سريع، خلص تروح يا خويا، خلص تعب تعب شوية في البلاد، خلص تروح ترجعهم، تخدم شهرين 3 شهور ترجعهم. اني مضمن لك باش تجيب موتور 40 تموت وتخليه يماك مسكينه تبكي. هو اللي هذه يهضر خاوتي، هو اللي يهضر، خليه هو اقسم يهضر. بالله يا هو خوتي انا المسؤول. صحابي يقول لي خوتي اني اي تجيب واحد يطلع موتور معايا 40. اصبر شوف خاوتي، اي واحد يطلع معايا، فهموني، اي بشر يطلع معايا انا مانيش مسؤول على واش كاين في مخه كي يهضر. هذا الانسان واعي وانسان كبير، هو مسؤول على كلامه، صح حبيبي ولا لا؟ bah oui اسلام، وش بيك خوتي؟ اقسم بالله l'Europe هذه ما تستاهل موتور 40، اقسم بالله. تجي تجمع يا اخي موتور 40 واحد 30 مليون 40 مليون، زيد تجمع شحال داير دوكا. اسكت علينا باش ما نحرضوش الناس، اسكت. إيه، ما قلت لكم لا خوتي، ما خديكم ال 40، 40 impossible، واش بيك؟ الا جيت ب 40 ما انت عندك 20 سنة حبس في البلاد. لا انا بس ما عطيت لك l'exemple. الانسان ما عنده ما يخسر. ايه تما الا جيت بكوتو موتور 40 راك تحرق الوالدة تاعك افي. المهم يا اسلام، قلت لك كملنا لحقنا لاسبانيا، والله غير انا اللي صوتيت الاولى يا اسلام، تاع وليد البحر، كيما جيت من البحر للبحر هما خافوا يصوتيو tellement ما خرجناش مع لي قصير، خرجنا مع هذاك واسمو مع حفره، خرجنا مع حفره، قال صوتي صوتي، هيا هزيت ال sacoche تاعي طلعت هكذا صوتي نعم. اي انا كي لحقت direct الاول لحقت ركعت، قلت له الحمد لله يا ربي، فرحت الفرحة يا اسلام يا ربي. فرحة فرحة. واحد الفرحة با با با. كاع في حياتي فرحت هكذاك. با با. حرقت انا parce que انا من 2011 حاب نحرق، شفت ولاد حومتي حرقوا 2011 حاب نحرق، mais ما كانش، ما ديرش في بالي يجي نهار وين نجمع دراهم وين نخلص. تما درت فيها بحلم ما على باليش لا نلحقهم، اجي وقت لحقتو، فهمتني؟ وما كي لحقت لا غالب خاوتي، كنا في السجن، في السجن ما كان والو، جينا l'Europe لا غالب، obligé تسجد ربي سبحانه. Déjà خرجنا من الموت، عقبنا البحر، وش بيك، obligé تسجد ربي سبحانه تشكرو. انا واش خطاش ربي سبحانه يرزقني بحاجة نسجد له سجدة الشكر. كي عيطوا لي les pompiers la première fois سجدت، فهمتني، obligé نسجد الحمد لله يا ربي لحقت اطلع. وخرجنا اسلام في سان خوسي، لا تعرف سان خوسي؟ نعم، سان خوسي. سان خوسي تعرف direct هذاك السيد، خرجنا البلاصة تما، هذاك كل يوم راه يجي لتماك، خرجنا لتماك. كيما حكى لي واحد صاحبي ثاني، قال لي تلقى طريق تهبط منا منا، كيما هبطوا كاع. انا ما شفيتش على المهم طلعنا على غابه. قلت كي سلام كي هبطنا من فلوكا او كاينين زوج قريب ماتوا، حتى صاحبي جابهم، فهمتني، صاحبي قاعد الاخر جابهم، قال لي انت مريض، انت صوتيت الاول، الناس قريب ماتت منا مساكن، كاين الناس ما يعرفوش يعوموا، فهمتني يا اسلام، ماشي كيما حنا ولاد البحر نعرفوهم، كاين الناس ما يعرفوش يعوموا منا يغرق. heureusement صاحبي خرج جوج هكا معاه، فهمتني، خرج جوج قريب ماتوا. خاوتي دقيقة برك، خاوتي الله يستركم باش ما يجينا حتى signal ولا partage وتكبيس بلاش ما تدعمونا ما والو. اسلام partage. معليش نشعل كارو. شعل كارو وخبي وجهك. قلت لك يا اسلام هي لحقنا منا لحقت 7 تاع الصباح، وكاينين المغاربة تحياتي ليكم مغاربة، تحياتنا ليهم. البريكولي وتماك مع الحرب. فيديو. على بالك كيف les clandestins منا، لا، حنا كيما نجيو اسلام الخطرة الاولى ما رانا محلبين بوالو. كل واحد 200 اورو تركب معاه، الناس كل تركب. انا ما ركبش، قلت la vérité، فهمتني. انتم اكبر ناس يريكلاميو في العالم القبايل. انا ما ركبش parce que على بالي كاين ما كاش، ركبت وقيلا ب 50 اورو وقيلا ما شفيتش. ركبنا وكاين لحقنا هكذا 8 تاع الصباح، واحد الكيوسك تماك تاع واحد مغربي طلع فينا، قصروا معانا مليح، واش خصكم les puces، بعنا les puces ورانا هكذا بالهضره، لقينا وحدين يبيعوا هذاك يسلم الكيوسك لا تعرفوا تماك، واحد مغربي بعنا la puce فودافون وقيلا فودافون ياك؟ اي والله ما على باليش. لا ما شفيتش عليها، شرينا les puces منها ومع لقينا ثاني les clandestins ثاني المغاربة تماك، هاي نافيغيو قال لي نديك، واحد قال لي نديك منا الحدود ب 300، واحد قال لك 200، واحد انت négocier انت وشارتك. انا قلت لصاحبي ما نروحو ب clandestin ما والو، قلت له كاين Google Maps، فهمتني، بوس، فهمتني. هيا صاحب تخاصمت مع صاحبي كيما عندي 20 سنة نمشي معاه في البلاد ما تخاصمناش، لحقنا الخطرة الاولى تخاصمنا. هو قال لي هيا نلحقو برك ال rapide لباري، هو حاب يلحق برك، فهمتني. هو قال لي ما حبيتش نقول لك واش قال لي، اقسم بالله يا اسلام قال لي معليش خليه. قلت لك لحقت معاه هذا صاحبي اسمه هشام، هشام تاني وليد فاميليا، لحقت نتخاصمنا، هو قال لي نخلصو برك دراهم نلحقو لباري، انا قلت له ما نخلص دراهم ما والو، قلت له الغربة بدات من وهران وش بيك، اي قلت له تبعني هيا نركبو البوس ونروحو لمشفية الالميريا ولا الاليكونت نحكمو بوس تماك برشلون. هو قال لي خلينا برك نخلصو من بعدو منا هذه بلاصة محروقة. قلت له هذو كاع حراقه، كان واحد 1000 مع عبد خرج من قلت له واش بيك راك خايف؟ قلت له هذا حراقه، هذا حراقه. ومن بعد ال problème بان باينين حراقه كيما جينا، ومن بعد تلقاه قريب مع كنا. قلت لك يسلم ما حكيتلاش، قلت كي كاع لحقت وهره، كي لحقت l'Espagne، كي لحقت la ville المانيا ولا اليكونت ما شفيتش، اقسم بالله غير نشوف هكذا ما امنش يا ربك كيفاه متطورين، كيفاه باينين، كيفاه هذه اليكونت المقوده. اقسم بالله يا رب، عباك عيطت لخالي قلت لهم هذو مسلمين ولا حنا كفار؟ ما فهمتش، اقسم بالله العظيم. قلت له خالي يعني خليتني هكذا في البلاد، انا ما عندي خالي ثاني يتهلا فيا، فهمتني؟ انا خالي تهلا فيا اسلام، قلت la vérité، عندي اللي يقول خالك ما انا خالي تهلا فيا، عندي خالي. تقول له علاه خليتني في البلاد المدة الطويلة هذه؟ قلت له خالي وعلاش خليتني؟ يا اخي قال لي اخي قلت لك روح زورها عاود جي، قال لي انت décidé. اقسم بالله تشوف كيفاش شابه المريه هذيك يا اسلام. وكي شفتها la première fois l'Europe، لا اله الا حول ولا قوة الا واش حسيت؟ ها؟ كي شفت la première fois l'Europe واش حسيت؟ وقلت وقتاش، اشحال لازم لنا من عام باش نلحقوا هادو؟ اشحال لازمنا من عام حبابك؟ بعد تشوف كيما التلفزيون، شفت كي تفرج الافلام انا نشوفهم قدامي، ما داسو الكل خيط روحي معاهم. ومن بعد مع الحرقة تماك تلقاه كيف يقول لي عقب طريق منا واحد منا. معنا السعيد الحاج الاخضر يا خاودي. ما قلت لك يا سلمى لحقنا برشلونة، يا لحقنا لبورتوبا ولا اسمها الجونكيرا ولا اسمها لا جونكيرا، لا جونكيرا. لقينا واحد مغربي تماك. حبس. كي شفت برشلونة كي وصلتها درت فيها ولا ما درتش؟ لا ما درتها اسلام. صاحبي هبلني انا، صاحبي هبلني قال لي لازم نلحق باري، انا rapide. هو قال لي يلحق باري، قال لي لازم نلحق باري، قلت له اصبر نتحركوا شوية الصيف، فهمتني؟ قال لي لازم نلحق باري، قال لي تبعني برك. لقينا واحد الجيجلي، لقينا واحد الجيجلي معانا، جبناه معانا، جبناه معانا. من بعد هو كان خلاصوا له دراهم، فهمتني؟ وليد فاميليا. درك عيط لي في البلاد، كي عيط لي كي طاح، كي هبط البلاد، كي هبط البلاد عامين الاول تاعو، عامين الاول دار كواغد كوافوره، داروا راقي في عامو الاول كوافوره عامين ولا 3 سنين وقيلا ولا عامين. كي هبط البلاد الاول عيط لي ليا، عقب لي باباه الشيري هذا يسلم لا كوافور، وهذا ما يتكيفش ولا يزطل ولا يشرب، هذا الخدمة على بالك كيف دايرين الجيجلين الخدمة، فهمتني؟ الجيجلين خدامين يحرثوا خو حياتنا الجويله. الجيجلين يحرثوا ما تقدر لهمش جيجليين، فهمتني؟ قلت لك يا اسلام حكينا لا جونكيرات، قال لي جيجلي هذا كاين اللي كاين واحد المغربي يحرقك، كاين اللي يحرقك جونكيرا البربينيون، بربينيون جونكيرا البربينيون voilà. هيا معليش، قلت له شحال نعطي لك؟ قال لي عطيو له 100 100 150. ايه قال لي عطيتك 100 100، عطينا له 300 في 3. هيا باش يخرجنا. ايه ولدي هو باين عربي، حنا باينين مغربة. ايه وخدي هو جايب الطوموبيل تاني باينة، عقبنا direct درنا هكذا يسلم قسما بالله، والله غير عقبنا يا اخي. صاحبي مسكين، صاحبي كيف طاحت له la tension direct. ومن بعد ما على بالناش ب l'Europe كيف كيما لحقنا. لو كان كيما دوكا نروح بارد كيما لحقنا. ومن بعد على شوكي تبان حيهبطوك. ايه الخدعه، انا درت في بالي يرجعوني للبلاد يا رب. كيما جديد تبان حيهبطوها للبلاد يا ربي. كيف صرات لي خوتي؟ mais شوف كاين واحد ما فهمش، ركب مع الخطاف اللي راح يدخلهم من لا جونكيرا لبيربينيون كيما انت مينوس، كي ركب قال لك هو عربي وحنا وجوهنا عرب، كي وصلوا la police تاع فرنسا داروا لهم كاري مغربي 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 والله غير مغربي. ومن بعد ايه تصرى ايه مغربي هذاك قسما بالله ما نسمح له افيا. واش دار لك؟ قلت له المغربي ما هو خلع مسكين بوليدات، هو ماشي هو اللي يخدم معاه، عيط له واحد قال لي ديهم حكموك الخلوع. ايه قلت له المغربي هذاك ما تخلاش خويا، قلت له راك على بالي راك بوليدات، راك تريحت مع رجاله، قلت له ما نقودوكش، فهمتني؟ قلت له حنا ما نبيعوكش. ما نقولكش حب، parce que لو كان تقول له تهريب البشر، تجارة البشر، ديروا قضية كبيرة، فهمتني؟ يا ودي روح قلت له ب10. مغربي كون كهاني، قلت راني في ثلاثة هنا، واحد ما يقول لي من شوف درنا قبيلة l'autostop. انا مع فهمته من الاول كي قلت له قلنا درنا l'autostop، فهمتني؟ اي احنا هدرنا هكذا، mais قلت له يا المغربي، قلت له يا المغربي كي نخرجوا دراهم ترجحوهم. قال لك واحد، قال لك ديرني مشاكل. قلت له يا سلام، قلت له كي ترجع كي نخرجوا قلت المغربي هذا كي نخرجوا برا ترجع لي دراهمي. خوا تقلقش، خليها تجيري منا وما تقلقش، دراهمك غير نصفي نرجعهم لك. اي معليش، قعدنا 24 heures بصمونا منا الخلعة صاحبي، بديت نتخاصم معاه الداخل، قلت له على جالك انت وعلى جبتنا لهنا، على بالك كيفاه الداخل. شكشوكه. ما هو واحد ما قلت ما تهدرش معايا خلاص، ما نجيش نعاون نمشي معاك انت، قلت انت فاعل الشر، فهمتني؟ هيا خرجنا، طلقونا يا ربي كي سلام، طلقونا، قالوا لنا روح رجعوا لاسبانيا. نعطيك la ville الاول اللي دخلتها. اسمها مورياس. وين كاين القش بزاف هذيك. لا هذيك اندورا. لا كاين القش بزاف من قش تاعنا. تاع مورياس هذيك على بالك كيفاش دايرة، لاكا كي تدخل تشوف لاكاوير. اسلام، لا لا رانا والله خاوتي مش الحدود لا هكذا، اسمح لي اسمح لي، الحدود هكذا، الحوانت هذوك هكذا. حبس حبس، انت كي فت هذيك ال virage، شوف شوف معاه، توصل تطلع هذيك الطلعة تلقى الحوانت هك، توصل الدور هذيك تلقى الحوانت تاع القش من voilà. عندك في الحدود، في الحدود، اي في الحدود. قلت لك خرجنا من تماك، هيا كل واحد شرا قش منا، فهمتني؟ voilà. ها اعطيوه يشعل. والله عم سمع حوس البريكي هذاك تمرك وراه. دقيقة يسلم. لا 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 لا، او سينيالك تيك توك نهبط. ماشي عادي، oui عادي عادي. عاود بعث لي سبوكي، عاود او خاوتي اذا عايش في الانجليز وانسان راجل عاون اختار واحد بعث له، والله بعث له الدراهم، اقسم بالله والله العظيم. شوف او تيك توك سينيالك، شوف شوف سينيالك. عادي عادي اسلام دخلنا عادي. لا لا او سينيالك تيك توك، شوف شوف ما خرجش. لا لا normal هذا ال signal عادي. يا ولدي ما فهمتنيش، هبطنا هبطنا وطلعنا. خاوتي ديروني مشاكل والله، خاوتي ديروني تكبيس وال partage مع القبايلي خونا هذا. يا شوفوا خاوتي هذا القبايلي هذا اخترع، كاين واحد الانسان زوالي وحب اتصل طلعته في التيك توك، من اتصل بيا هذا والله غير بعث له دراهم اقسم بالله، والله يا رجال. شوف ما ديرنيش مشاكل. اسلام اخي على بالك كيفاه، وين لحقت يا اسلام؟ هروح. وين لحقت؟ لحقت voilà، لحقت كي خرجنا من la ville هذيك وين كاين القش منا، ومن بعد عيطنا للمغربي هذاك باش يرجعنا لدراهمنا. اصبر اصبر دقيقة خاوتي، خرج لنا signal كاو jamais قلت لكم تكبيسو تكبيس كامل، اللي عنده اي حاجة يعاون بها ال live هذا عاونا، والله غير خرج لي signal. بارك الله فيكم كامل، هيجوا لنا ال live هذا خاوتي، حنا نقصروا خاوه famille، يديروا حنا famille في بعضنا، اي واحد عنده اي حاجة يرشح ال live هذا تاع المعاونات، دبروا راسكم ربي يسهل عليكم. ال live لايفكم كي كوبيو لنا ال live 3 ايام 5 ايام ما تشوفوش خوكم، ما نسمعوش حكايات. تهلاو في اسلام اخوتي، تهلاو في اسلام. انا jamais نديروا الحوايج تاع الجوالات، خد عارفنا سبوكي خويا ما خاطرنا. كاع ولاد البلاد على بالك كيف. هضر معاهم القبايل يا خويا. اش بيكم خوتي، انا كاع ولاد دعموا اسلام، دعموا اسلام. اقسم بالله غير عاود signal قسم. عادي اسلام هذا عادي، انا ما شك فيها عادي، دخل عادي فهمتني. درقوا علينا وروح اهضر. خلاص ما كانش، ما ديرش ما ديرش والله يا خالتي جاني signal ورحمة اقسم بالله كامل دعمونا ال live هذا، اي واحد عنده حاجة يبعثها في ال live هذا، دبروا راسكم. اسلام. روح كمل كمل. قلت لك لحقنا عيطنا المغرب هذا، قلت له صاحبي خي على بالك كيف ما قودناكش رجعنا دراهم. قال لي ماشي مشكل. جا جاب صاحبو منا، بدا جا لينا، ماشي جا يعني نيتا يرجع لنا دراهم، جا باش يقنعنا منا بلي ماشي، فهمتني. هربنا قدام وجوهنا، غير انا اللي تبعتو. صاحبي قال لي خليه برك غير 100 من، قلت له ولدي دراهم هذا وش بيك 100 ولا 200، ماش قضية 100، قضية حشاها لنا، فهمتني. هو باغي يرجع كان. شكرا على اي واحد يدعم فينا خوتي، تفضل. اي قلت كاسلام جا الليل لازم نرقدو في l'hôtel، ومن بعد صاحبي ما عندوش دراهم، وهذا الجيجلي ما عندوش دراهم، انا اللي خلصت لهم، انا جبت دراهم معايا شويه، فهمتني، ضربتهم هنا في على بالك كيفاه، جبت شوية واحد 2000 اورو. القبايل يجيبوا القبايل ما يتغبنوش في الغربة. عندنا إسلام. تحياتي للقبايل. هيا خلصت له جيجلي، قال لي من، قلت له ما تقلقش. لقينا واحد القبايلي ثاني في l'hôtel هذاك، في قبل ما تلحق Perpignan، واش اسمها la ville هذيك قبل ما تلحق Perpignan؟ مورياس. Non، كاين la ville واسمها. شكون اللي يعرفها خوتي؟ انا نعرف مورياس، Perpignan، شكون يعرف une autre ville؟ قبل. رجال ماشي تتكبير رجال. فيغيراس في اسبانيا خوتي، روزاس. Non، عندها واحد اسمها بولون. بولون، voilà، exact، بولون. مينوس مينوزي. رحنا لبولون هذا، رقدنا في l'hôtel، لقينا واحد القبايلي تماك، قلنا شحال، قالنا 30 اورو واخيلا، خلصناه منا، حكمنا deux chambres، ايا رقدنا مليح. عيطنا ما نعرفوش نحكموا les tickets تاع ال TGV منا، كيما لحقنا ما نعرفوش يسلم. شفت، نسقسيك، شفت كي نجيو من البلاد كيفاش ما نعرفوش نركبوا في البوس؟ يو تبهذيل، اقسم بالله كنا في البلاد مسجونين. انا ربي سبحانه طلق سراحي من، اقسم بالله يا اسلام غيبونا على العالم، العالم ما نعرفوش كيفاه، فهمتني، بوكيلهم يا اسلام. قلت لك عيط لنا بن عم الجيجلي هذاك، عاونا شويه، حكمنا les tickets منا، قال لي بارك الله فيك واش درت لبن عمي. الجيجلي يتعاونوا ما بيناتهم ثاني، فهمتني، يتعاونوا مع بعضاتهم، la famille من الجواج يتعاونوا، انا نعرفهم جواج جيراني، فهمتني، ما نتعامل معاهم chaque fois. قلت لك يا اسلام حكينا من TGV ل Paris، كي حكمنا ال TGV ل Paris يا صاحبي باغيين liquider، قلت له la vérité باغيين liquider. ومن بعد عنده اختو تسكن كيف Perpignan، بعد اسمي لي برك اسلام Perpignan. Perpignan، تولوز. لا، كاين مونبليي. مونبلي، نتوما رحتو جهة مارساي، رحتو هك. اه، بديت نسخن في صاحبي مليح، تروح عند اختك تقعد عندها نهار، دير شوية هكذا في بديت نسخنوها اسلام، سخنوها هكذا باش نliquider شوية على روحي، نروح naviguer انا، فهمتني. هيا قبل عيط لختو بلا ام هذاك نيفي باش يعيط لختو، فهمتني، تما درت ضربت واحد ساعة انا والله في راسو، والله قلت عليهم les Kabyles، قسم بالله. فهمتني، بديت نعمل له في راسو، تما درت حسابي واحد الساعة تما باش يتقنع، قناه يروح لعند اختو. هيا قلت له هذا خلاص بقى تجيج لي هذا. هي لحقنا الفاري، جا بن عمو هذا معنا مشكل ما programmيتش نروح انا تمصدمت direct صدمه، فهمتني. انا عيطت لخالي، نقول لك la vérité، كي لحقت اسبانيا عيطت لخالي، قلت له خالي راني في اسبانيا كيف؟ قال لي خالي يسكن في بوردو، قال لي عقب على بيلباو دخل تلقاني تماك. قلت له خالي لا لا ما تقلقش، انا ما بغيتش نdéranger خالي، قلت la vérité راه مزوج، ما قدرش نdéranger خالي. خوتي انتوما ثاني الا جيتو للغربه ما تقدرش تروح عند خالك ولا راه مزوج تdéranger يا خويا، malgré يومين ما تروحش عنده. الغربة تقدر تسلكها وحدك، تقدر ترقد برا، ماشي حاجة كبيره. نهار الاول بالك تجيك حاجة زعما لا برا، النهار الاول برك. برا عادي، ماهيش يعني. إيه. انا ما عنديش اشكال كي نحيت هذيك برا في راسي، بات برا ولا ما عنديش اشكال، فهمتني؟ الغربه كاين نهار. تفرجت الحاج الاخضر مول العمارة ولا ما تفرجتوش؟ تفرج فيها الاخضر. سعيد يديروك اخاني اخاني. كنت كاين سلامه، كنت كاين سلامه. هذا هو السعيد تاع الليلة. كي لحقنا لباري جانا الجيش لي هذاك بالطوموبيل، هيا دا بن عمو، قال لي انت وين تروح؟ قلت له يا نقول لك يجي لي والله ما على بالي، قلت اقسم بالله ما على بالي وين راني رايح، فهمتني؟ قال لي هيا نقول لك القبايلي، قلت قال لي انت دارو رفدت هذا وليد عمي منا بارك الله فيك، قال لي هيا مرحبا بك لداري. شوف اقسم بالله ما قالها لي، وظهر واحد وليد فاميليا هذاك الجيجلي عسل عسل. اصبر، قال لك واحد هشام راه يتفرج فيك. خليو هشام صاحبي يا ربي، هذاك يقتل هشام في ميسنجر. ايما هشام هذا صاحبي وش بيك؟ كنت كي اسلام كي لحقنا لباري جانا جيجلي هذاك وليد فاميليا ما شاء الله، قال لي مرحبا بك، داني للدار تاعو انا وجيجلي هذاك الاخرين، فهمتني؟ داني للدار تاعو، دخلت للدار، يدير عطانا قش، عطانا ماكله، روح دوشو نحيو شوية ما على بالك تنحي تنحي الميزيريه. ترتاح. ما لقينا باللي هو كاري دار كبيرة ومكري بسومه صغيرة هكذا ولاد بلادو ولاد جيجل هكذا، فهمتني؟ مكري 3 جيجليه 2 جيجيه زادوا هذاك واحد. حنا رقدنا تماك، فهمتني؟ قال لي مرحبا فيك يا ايوا، قال لي حبت قاعد السمانه قاعد ماشي مشكل، فهمتني؟ حنا قعدنا قصرنا معاه في الليل منا. انا كيف درت 6 تاع الصباح، قسما بالله يا اسلام في 6 تاع الصباح اللي خرجت من الدار باش نشوف باري. لا غالب خاوتي. شوف انت كنيه في وسط، احكي لنا كي شفت باريس اول مرة. ايه ولدي صبر بركة. والله خاوتي انا نحكي لكم، نحكي لكم بعفويه، نحكي لكم بعفويه، نروح فهمتني؟ نحكي لكم بعفويه، تما انا نحكي لكم تما كيما راكم صحابي نتوما، ما باش فهمتني؟ ما ديروش حاجة زعما هذا كافي parce que ما تعجبهاليش كاع اللي كان تعرف واش نخدم ما تامنش. عاوني شغل عاوني. حاب نمرر رسالة من خلال ال live تاعك، كاش واحد يريكوردي هذه باش يشوفوها la société تاعنا. كاين اليامات هذه اخوتي les tiktokeurs تاعنا يطلعوا وحده دير الافلام هذه يبريزونتيوها للشباب تاعنا المجتمع. حبك حاجة خطيرة هذه على بالك خويا. التيك توك ولا فيترين لبيع السلع. لا حول ولا قوة الا بالله. وين لحقنا واش من وقت لحقنا؟ واحد لهنايا مكتوب عندي، واحد هنايا داير كاتب لي مهدي انت وزهرك. واحد دخل عندي البارح كاتب فوبيا ايزاك. تحياتنا لمهدي وتحياتنا لفوبيا، فهمت؟ ما نهضرش كيفاش تقدر تقبل على روحك انت دير اسم تاع واحد باش تقدر تعيش بيه، باش يقدروا يديروا لك abonné. كيفاش خويا العزيز؟ خويا اسلام انا ما نغلطش، هذو الصغار ثاني ما نغلطهمش، مراهقين ما يعرفوش وما يتبعوا برك، ومن بعد problème l'algorithme تيك توك. قرانا خويا تلقاه في عمره 41 سنة قرانا. اسمح لي، problème l'algorithme تيك توك كي تشوف هذوك يزيد يخرجك même هذوك. انا en personne قريب رحت في الجهة هذيك نتفرج les records منا، عباك واش دير؟ ما نخليش واحد يتشهر في عينيه. Bloqué les records، bloqué تاع واحد 2000 ما نشوفش كاع. دوكا ما يخرجونيش كاع هادو، ما يخرجونيش كاع اسلام قسما بالله. خويا اكتب انت حاب دير record تاع فلان، اكتب اسمك الطاهر، اكتب اسمك ودير لي record تاع فلان، normal هذه عادية. لا c'est grave، بيجيب الخير ان شاء الله المجتمع تاعنا. قرانا اخاوتي بارطاجيو لنا ال live، ها بارطاجيو لنا، ندير لكم كي الجماعة الاخرى تاع بارطاجيو تكبيس نلعب بكم جوالات. ها حشموا، دير لي الفلتر تاع قبيل. والله. السيجما. دير لي. والله ما شفيت عليه، اصبر دقيقة. هاو ايش لا والله الله يجازيك. احكي يا خويا، كمل لنا خويا كيفاش حرقت الانجليز. خوتي منين نبدا لكم؟ منين بدلنا من كالي كيفاش حرق الانجليز. خوتي هذه واعرة، هذه كالي الانجليز. Oui هذه حركة deuxième، الناس تحرق من الجزائر. عندي سؤال ليك قبل ما تبدا، راك تخدم في التداول؟ اي خدمت trading يا اسلام دوكا. تحتاجني ونحتاجك ولا ما تحتاجني ما نحتاجك؟ انا ماشي عباد اللي يقول لك يدخل معايا باش نربح عليك، انا لا انا نربح وحدي. انا بس كاين هذوك اللي يقول لك اروح دخل معايا شوية برك بلا ما تتفرج الفيديو، روح direct لافا يقول لك يا دخل تيليجرام، فهمتني؟ حبس نكون خونا، راك تخدم في التداول في الانجليز؟ اي خدم trading spécialité meme coin. راك في البيتكوين؟ Meme coin oui الحوايج هذوك. Mais انا نخدم meme coin ال high risk، هذاك اللي عنده risque كبير، يا تضرب دزه شابه يا تخسر كاع درامك. تما انا باغي نلحق la richesse، يا نلحق la richesse fou يا نولي zéro الاف zéro، ما نخافهاش انا parce que موالف بيها. عملات رقمية. هاي خويا راني جاهل شوية في الامورات هذو. روح شوف. ماشي جاهل، ماشي قضية جاهل، انت برك اللي ما ركزت شوية. لو كان تركز، انا ضربت 4 شهور 5 شهور تعلمته سهل. واللي في البلاد يقدر يديرها هو في البلاد يديرها mais secrètement برك. حتى هذا ماهوش قمار، هذو سموهم عملات رقمية كيما البيتكوين كيما هذو ماهوش قمار خلاص، فهمتوا؟ هذو تاع اسهم العمولات. عمولات خوتي دخلوا قسما بالله اللي اي خوتي. الخدمة هذه لازم تكون عندك شوية وقت، لازم يكون عندك شوية دراهم، لازم تكون intelligent وتعرف شوية anglais. بس حبسوا، اصبر نمدوا موضوع دقيقة. اللي في البلاد راك تخدم بها تباصي ديرها. كاين نعرف الناس في البلاد في عمره 19 سنة ما نقولش اسمه، والله يا خوتي غير يضرب خطره 700 مليون في نص ساعة. انا نعرفه الجيرو، هذا قوي، هذا يحب الخدمة هذيك، عنده واحد 8 شهور وهو يخدم فيها، ضرب دزه شابه، يعرف الهذاني هذاك intelligent خفيف في راسو. المهم خالتي احنا اللي في البلاد اللي في اصبر اللي في البلاد احنا انا وخويا سبورتي ما ننصحوكمش ديروها parce que القانون تاعنا راهو يعاقب عليها. كي تجي لاوروبا ولا تروح لدولة قانونية ديرها. خوتي اسلام ما ينصحوكش عليه parce que live تاعنا ننصحكم به، خدموا خوتي، ما تسمعوش بال هذو الكهول هذو اللي بحبوا يخليكم عبيد عندهم، تستعبد ب 3 ملايين ولا 4 ملايين. التداول هذا خويا ما فهمتوش، التداول هذا واش هي؟ التداول اسلام تشري وتبيع، تشري وتبيع، شري تحته وبيع الفوق. انا جاهل شوية، انا جاهل. يا تداول يا انا وانت، يا ندي لك درامك يا تديني درامي، هذه هي. اسهم. ماشي احنا ما نقمروش 1xBet هذوك، هذاك الميكروب اللي دخل في الجزائر parce que سمعت كان عندي صحابي يصليوا متقين يدخلوا في 1xBet، انا خلعت فيهم. حبس هضر لي على القمار في البلاد هذه كيفاش. والله هذه ثاني recordé واخوتي، اقسم بالله. ايه المغاربة نستعرف فيهم حاجة، كاين واحد 3 اللي instagrameurs يحاربوهم هذو عيناني، mais حنا لا. Mais هذا c'est un microbe دخل surtout عندنا البجايه. كاين انت ضد القمار هذايا تاع القمار ما درنا والو. القمار ربي سبحانه حمار، ربي سبحانه قال لك حرام. شبيك خو انت راك contre ربي سبحانه حرام. انا خويا بعثوا لي message قالوا لي دير لنا publicité تاع القمار ونعطيوك 1000 وما باليش قداش دولار، قلت لهم ما نديرش. ما كاش بيك يا اسلام، حرام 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 حرام. واش بيك حرام، قمار حرام. واش بيك انت؟ درتها، راني درت هكذا، راني في عمري 30 سنة. واش بيك تقدر تموت؟ واش بيك ما تخممش. صح خويا، حرام حرام حرام، قالك ربي سبحانه حرام حرام، ما تدخلش فيها. هذيك هي. انا خوتي راني في الحوايج هذو راني كهل. كاين بزاف حوايج اللي حبيت ديروا دراهم خوتي، كاين ال e-commerce، كاين تيك توك شوب، كاين بزاف حوايج. عادي نحب نسمع الحوايج هذو. هضر خويا. تيك توك شوب دوكا خرج، تقدر دير دراهم كبار في تيك توك شوب. انا خويا عندك معلومات على تيك توك شوب؟ تيك توك شوب اسلام ما تسقسينيش، انا ما زيدتش عاود تسقسيني. كي لقيت واحد في باري، واحد حراق كيما دخل سقساني، كنت ما تزيدش عاود تسقسي واحد. كاين ChatGPT سقسيه، كاين ChatGPT يسقسي وين البلاصة هذه، وين كيف نروح البلاصة. كاين Google Maps، كاين التكنولوجيا درك خاوتي، ما تسقسي حتى واحد. ChatGPT هضر معاه، قصر معاه. انا des fois نحلو الكاميرا ل ChatGPT هكذا نهضر معاه يوري لي وشنو هادي، نقول له وشنو هادي، فهمتني؟ هذه كي تخلص 24 اورو ماشي. كاين ما هاد صح. انت درت في بالك كاين غير واحد ChatGPT، كاين DeepSeek، كاين Grok. كاين انا يعجبني DeepSeek خير من كل. ايلون ماسك، ما شفتش انت تاع ايلون ماسك اللي خرج Grok الاخر؟ ما شفتوش. دي ترواهم كاع. كاين Gemini، كاين بزاف حوايج. كاين ChatGPT عطولو DarkGPT، هذا spécial تلقاه داخل dark web. هذا تقول له كيفاه نسرق بونكي يعطيك. رجع لنا الانجليز، حنا تحرقه، حنا خلينا في الحرقة. روح. لا نرجعكم الانجليز. اسلام كيف كالي هيا وين لحقنا باش نبداها لك؟ وين لحق يا خوتي خونا المقران؟ خونا مقران، انا عيطت لك مقران، انا تقبلها من عند خوك الشاوي. حنا قبايل مقران. مقران. ايه خوتي باش تعرفوا واش معناتها كلمة مقران. مقران يعني كبير. كبير مزيان صغير. مزيان صغير. مشتوح نعم مزيان. كما قال له السعيد مزيان. السعيد مزيان. وصلنا للفلوكة. فلوكة هذيك خاوتي حرقة من فرنسا للانجليز في بوطي. حرقة deuxième هذيك كي تحرق، هذه حرقة deuxième، انا درت حرقة ثانية. وين لحقنا يسلم؟ وصلنا كي نزلهم من الفلوكة، قال لهم انزلوا راح تفش، وهرب لهم بالفلوكة وخلاهم في ال rocher. voilà خلاهم في ال rocher، ومعنا تحلبت له بلي يهربوا، غمز لي. ما نهضرش، احكي للجمهور راني نسمع. ما نهضرش بصيغة انا، نهضر بصيغة واحد صاحبي خوتي. خوتي ما نهضرش بصيغة انا، نهضر بصيغة واحد صاحبي، ولا نهضر هيا كاع خلاص دوكا عداو. خوتي كي كملت ايا كي كنت منا كي كان نسوق كملت. اصبر ندير هذا في ال chargeur دقيقة خوتي، نديرو في ال chargeur parce que راه نحكي لكم كيفاه تقدر تحرق من الانجليز لفرنسا. فرنسا للانجليز. هذا ال chargeur دقيقة خوتي برك، اسمحوا لي برك. اسمحوا لي خوتي باش تعرفوا ثاني هذه حرقة واحدة، حرقة واحدة أخرى باش تحرق من دقيقة. عجبا ما حبش هكذا. voilà قلت لكم اخوتي اسلام اروح، ما قدرش نحكي هكذا وحدي. كيفاه؟ اروح ما قدرش نحكي وحدي. هاني جيت. انا نشرب مونستر خوتي، هذه مونستر، هذه ماهيش بير، هذه مونستر ماشي بيره. كيما دار تاعنا نحكي معاك هكذا يقولوا تشرب بيره، قلت له خوتي ما نشربش. فهمتني يا اسلام؟ احكي لنا السيد هذاك اللي داكم نتوما حب يحرككم، الطاهر. طاهر قول لهم واش معناتو باش يفهموا. تا هما مفاهمين، احكي لنا على الطاهر اللي حرككم. ايا قلت لك اسي اسلام هذاك السيد démarrer باش يرفدوا واحد اخرين. جاو les familles من جاو على بالك واحد 65 عام 70 جاو يركبوا. يركبوا قدام la police يشوفوا فيه. ومن بعد كاين زوج فلوكات تماك، هذوك تاع حماية المدنيه، ماشي هذوك تاع، فهمتني؟ ركبوا، هيا ركبوا منا، ديمارينا، جاو هذوك تاع فرنسا بالفلوكه عندنا، كاش ما خصكم؟ لا لا، I don't need anything، ما خصني والو، غير روح. هذوما سوادنا. خليونا برك، خليونا نروحوا. سوادنا. لا، جاو هذوك تاع فرنسا، جاو بالفلايك هذوك، حماية مدنية ولا ما على بالش، جاو يقولوا لنا ما خصنا والو، غير روحوا، غير روحوا. ومن بعد مشينا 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 مشينا، نمشيو بالعقل، تمشي، قلت لك يا اسلام، تمشي هاك، تمشي هكذا، يروح هكذا، تمشي شوية هكذا، تروح موتور 30. موتور. موتور. 30. 30، هذا كريم هذاك. ال poids تاع الفلوكه غلبوا. ايه، هذاك، ايهو ايهو، اسمح لي دقيقة يسلم. بعقلك بعقلك. قلت لك هذاك اللي حتى الموتور هذاك criminel، هذاك ما دا chaque رحله يدي 70,000 اورو، يدي مليار. داروا دراهم هذوك، داروا دراهم هكذا. les Algériens تاعنا لو كان فاقوا بالخدمة هذيك، والله ما يقعد واحد كردي ولا افغاني ولا سوداني تماك، هما اللي يحكموها. لو كان تعرفوا صح ديروا دراهم تاع ال risque، نتوما تبعوا les réseaux تاع فرنسا، يخدموا بيكم، صحاب فرنسا يخدموا بيكم les peurs، ويقول لك انا تزير ما يلبس لك هذيك، يقول لك كان تعرفوا تخدموا risque، هذا هو ال risque. صح ولا ماشي صح؟ صح. اخاوتي، طلعوها لنا المليون تكبيسه اذا تقدروا. بلاش بلاش تكبيس، اني ما نديش عليه دراهم، ما تخافوش، اني ما نغناش، اني ما نغناش. اسلام، عندي 10% نحكيها، هذا ما كان، OK. تكبيسه وبلاش اخاوتي، اني ما نغناش، ما نديرش، والله ما ندي فيه اورو، ما ندي. هذوك تاع مارسيل اللي يخدموا في les réseaux des guetteurs، يخدموهم صحاب فرنسا. لو كان صح حبيتو تخدموا risque، تخدموا تماك، تضربوا 50,000 70,000 اورو، ماشي تخدموا ب 70 اورو. نسقسيك، هي الطريقة هذه ما فيهاش الموت؟ ما فيهاش الموت. يعني نقول لك وعلاه، نقول لك وعلاه وعلاه ال bateau هذاك تاع فرنسا الكبير تاع la marine يتبعك موراك. سما ما فيهاش، سما ما تريسكيش بحياة الناس. هذه اللي تقول عليها ما فيهاش risque بحياة الناس. ما كاينش risque. ماتوا مرة خطره، ماتت عائله. وعلاه؟ كاين واحد مريض هز خاوتي، شكرا. هذاك ضرب هز الموس، ضرب الفلوكه هذيك. هذا اللي صار من باش تموت هكذا. لا لا، عباك bateau تاع la marine يتبعك حتى تلحق بريطانيا. حنا تبعنا مورانا، تبعنا واحد 50 متر كبير. انتم تمشيو يبقى شغل يعس عليكم حتى توصلوا. كبير. ومن بعد drone يتبع فينا. شكرا les commentaires. درون خاوتي، زوج les drones هكذا يتبعوا فينا. خاطر السواح هذاك كبير، دقيقة يعد عليه الزودياك، يعسوا فينا، يعسوا فينا حتى لحقنا لتماك. اسامه. فهمتني؟ يعسوا فينا. نقول لك la vérité، هما يعرفوا واش سوا الروح الانسان، ماشي كيما حنا. كيما حنا سمعت انا الايامات هذه ضربوهم، قالوا لي تخرج من الجزائر يضربوك. قلت لهم هذو شبيهم هذوك؟ مرض، خوك يضربك. صح اسلام، هذه كاينه في البلاد. وش هي؟ قالوا لي هكذا سمعت، اقسم بالله غير يحلف لي واحد، قال لي تخرج، قال لي واحد تخرج بالسريع في وهران يضربوك. شكون يضربوك؟ الدولة؟ هاي يحكموك يضربوا على والو، بالك علاش؟ هي entre، شوف، نهضروا قانون، خلينا من نهضروا قانون، الهجرة شرعية ولا غير شرعية؟ غير شرعية يقولوا لها. هي normalement الهجرة غير شرعية يعاقب عليها القانون بالسجن، ولكن احنا ما يعاقبش عليها القانون بالسجن، يحكموك، يوذنوك، ومن بعد يعطيوك 6 شهور ويبعثوك لامك. اي شنو تضرب انت ب les balles؟ وش بيك انت؟ عباك على واش؟ يقول لك شغل هما يكونوا راقدين وانت تنوضهم على الساعتين 3 تاع الصباح. تضربوا بالسلاح، وش بيهم هذو؟ مرض. اه، تهضر على البلوطه. اه. البلوط والله ما يقيسو. شوف نهضروا الصراحة باش ما نكذبوش. حبس حبس حبس. malgré او ماشي. لا لا، شوف شوف، حبس حبس دقيقة. اقسم بالله نقول الحق، كش ما سمعت بواحد، شوفوا هنا في les commentaires، كش ما سمعتوا بواحد، شوف هما ممكن يدير عليك البلوط باش تخاف، بصح مستحيل يموت واحد بالبلوط في الجزائر، يعني مستحيل مستحيل مستحيل. كش ما سمعتوا واحد روح لمو مضروب بالبلوط دفناتو، يقال كاين. خوك اسلام. انا jamais سمعتها. كما يقولوا العنب، اني خوك انا، هذاك لامارين خويا، وش بيك؟ كيف يضربني؟ انا جزائري جزائري، وش بيك؟ ماشي à ce point، non. كان لقاوها في البلاد مليحة ما يهربوش. حتى نبعث ال message لامارين، ماشي à ce point تضرب خوك، يعني دمك دم جزائري دم جزائري، ما تضربوش بهذيك. معليش معليش، فوتنا ال sujet هذا، مازلنا ما شفناش انا وياك بعينينا. روح كمل كمل. والله كمل. ما هيا قلت كايس هما يقيموا الروح، هما تبعونا منا les pompiers، خفر السواحل، bateau كبير، يقيموا الروح يقيموا، فهمتني؟ هيا كي قريب نلحقوا، قال السيد هذاك يتحكموا كاع في هذاك ليسو ينطفي الموتور، فهمتني؟ هيا قال لهم هيا نحسبوا حتى خمسه. كي جاو هذوك تاع بريطانيا، هذوك واعرين، ما هما يشوفوا شكون chauffeur، هما direct يشوفوا شكون chauffeur. يروحوا لل guide direct. شكون chauffeur، لازم يهزوه هو يضربوه بعامين ولا، parce que نعرف واحد الجزيري ثاني، جزيري algérois، تلاقيته في برمنغهام، قال لي انا شيفور، قال لي ضربت عامين. قلت له علاه؟ قال لي كنت انا اللي نسوق بهم. عامين قليله. نعرف في ما نعرف ما داوهمش على، فهمتني؟ قلت له انا ما داونيش، فهمتني؟ قال لي انا الخوا عندي 1500 اورو. قلت له على بيه، كي الخوا عندك 1500 اورو تسمى يشوفوا فيك direct، فهمتني؟ هو جوز مسكين تاع عامين، جوز مسكين تاع عامين، parce que لقاو عنده 1500 اورو، ما 1500 اورو هذيك نحاوها لهم، ها هو ها، فهمتني؟ قلت كي اسلام كي جيت له جو la marine تاعهم هذوك، la marine تاع فرنسا رجعوا، فهمتني؟ ومن بعد السيد هذا قال لي نحسب حتى خمسه، يا ديروا يدكم كاع رانا كاع شوافره يا نحيه. اسمع، كش ما عندك على واش الصوت تاعك يتعاود؟ كش ما عندك حاجة؟ انا داير التليفون هنا، ما فهمتش، اصبر اصبر. آه. ها ايه ديتو هنا، اصبر نزيد التليفون هذا. بعد التليفون على التليفون. لا ماشي قضية التليفون، قضية ديرتو تحت الغطاء، واحد الغطاء. هكا bien. هكاك بعد. هكا مليح. قلت كي يسلم كي لحقوا la marine، قلت يا نحكموا في هذا كاع هذاك تاع الموتور، يا نحسب خمسة ندخل ما بيناتكم. ايا هما خرايين، فهمتني؟ لقيت روحي وحدي، طفيت الموتور، دخلت تما، دخل هذاك السيد تماك داخل، دخلت داخل نحال كيقول منا ما كان والو، déjà هو بالشعر كان مربي شعرو، فهمتني؟ ايا جاو منا طلعونا الفوق، طلعونا الفوق، دار ما قال لي انت هي، قسما بالله غير انا وحدي. غير انت؟ انا كيفاه درت له في البرك، دخلت له في الوسط، فهمتني؟ دخلت له في الوسط تماك ما فاقليش. ما عاقش بيك. ما عاقش، دور دور دور، parce que هما يشوفونا انت اسلام كي راك ما عربي ولا قبيلي، العرب والقبيل تفرقهم، mais تروح للكحالش ولا روح les Chinois ما تفرقهمش. صح ولا ماشي صح؟ انت على بالي ما على بالكش بهادي، انت les Chinois ما تفرقهمش. ايا درك كي نعطيك 20 Chinois نعطيك واحد نخبيه ما تفرقهمش. انا ندير هادي اللي درت في راسي. قلت لي نتستيها كاش ما سلكت ايا دخلت ما درنا والو، طلعونا تاع سلام، عطونا القش، مرحبوا بينا هذا اللي كيف كان الاستقبال تاع les Anglais خويا؟ اه les Anglais كيفاش؟ ما فهمتكش يا اسلام. les Anglais كيفاش يستقبلوك؟ Les Anglais حضارة، وش بيك؟ Les Anglais يستحقوا المهاجرين، هما يستحقوا المهاجرين، وش بيك؟ ما كاش اللي يخدم عندهم، c'est des fainéants، des fainéants، ما كانش كيما تاعنا يخدموا esclavage، وش بيك يا اسلام؟ يستحقوا المهاجرين هنا، ما يتزوجوش ما يولدوش، هما ماشي كيما حنا نولدو بثلاثة أربعة، الكحالش يولدو بثمانية، صح يا اسلام؟ هما ما يولدوش، يولدو هما مكلاسين 1%، وش بيك؟ حنا l'Afrique chaque واحد يولد ثلاثة أربعة خمسة، يستحقوا المهاجرين هما، كان ما يدخلوش المهاجرين لو كان ما صبحوكم، صح ولا ماشي صح؟ ماريكان شكون اللي رجع American power in the world؟ شكون اللي رجع ماريكان قوية في العالم؟ المهاجرين، شبيك؟ فرنسا شكون اللي رجعها power؟ مهاجرين. دخان يسلم. انا سينيالاوك على واش؟ على جال الهضرات هذوما. اصبر نهبطك ونطلعك. روح. والله ما هو الدخان اخوتي، نعرف التيك توك الهضرات تاعو ماهوش الدخان خلاص. ايه يولدوا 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 يولدوا. قلت لكم خاوتي رحبوا بينا، بداو يعطونا في القش، اشكركم مليح مليح، عطونا في القش، عطونا في القش، يماركيونا، بداو داونا واحد كيف اسمك من هذيك الاولين، داونا واحد الغرفة كبيرة، قالوا لنا رقدوا اليوم هنا، غدوه نديوكم باش نبصموكم. انا c'est la première fois نقول لك la vérité، ما على باليش. ايا بصمونا من شكون نتا، منين جيت، واش جيت، واش دير، يعطوك اسئلة هذيك répondez برك، فهمتني؟ ومن بعد دونا نقول لك la vérité، دونا انا تاعي ما نقولكش، نقول لك الحقيقة، ما تحت لهم سجيري، تحت لهم ليبي. باش تاعهم تزيري ما عندناش حرب خاوتي. كي قال لي كي حب يسقسيني كيفاش جيت انت عندك حرب، نقول ما عنديش، كيفاش جيت؟ Les Algériens ما عندهمش حرب، راهم 15 مليون، تسمى لو كان كاينه حرب لو كان كاع تزايد تشي. ما كانش حرب، راهم هما الاولين هنا في l'Europe، تسمى لو كان كاين حرب كيفاه؟ ما قلتلكش على l'Espagne، قال لي واش كاين تزيرين يجيو هكذا كاين حرب، قلت له ما كاينش حرب خاوتي، كاينش حرب. ما بيش يقول لي تزيري، فهمتني؟ قلت له ليبي، ما كاين حرب منا، منين ساكن، لعبتها امازيغي ليبي، كاين امازيغ عندهم ليبيا، فهمتني؟ هذا ما كان. ومن بعد دونا وين دونا اسلام؟ ايه الانجليز ما كانش لي تهلاو في المهاجرين في اوروبا كيما الانجليز، قسما بالله ما كانش لي تهلاو في المهاجرين كيما الانجليز. حباك يديوك l'hôtel 5 étoiles، قسما بالله غير دونا. واحد المغربي طنجاوي عنده 7 سنين في اسبانيا وبكوارتو تاع اسبانيا، خرج الانجليز في بوطي، وصل الانجليز في اوتيل 5 étoiles. محمد الرجوبي ليبي، تحياتك خويا. او هنا الليبي. كنت يسلم دونا l'hôtel 5 étoiles، ماكله la classe، اقسم بالله ماكله la classe منا. اي زيدنا واحد قاعد كنجو في لندن. حبس ضربونا كل واحد. كي ترقدوا في l'hôtel كيفاش الحياة كيفاش؟ l'hôtel زوج جوج زوج جوج. chambre، فهمتني؟ زوج chambre، الماكلة الصباح يعطيولك. اسمع هذه مليحه، انا في الجزائر ما كنتش ناكل هكذا، قسما بالله. لاجئ في بلاد الناس خير من بلادي. قهوة ولا حليب، اسمع مليح، قهوة ولا حليب وحدهم. يعطوك الخبز تاعهم هذاك المربع، يخليوك هكذا، يا الخبز تخير، يا ابيض يا كحل، ومن بعد دير تسخنو واحد، تسخنو spécial، fromage fromage. يعطيوك هذا، اصبر سنسن، يعطيوك هذا. اه، هذا boîte تاع fromage، boîte تاع confiture هذه، ومن بعد تعدي بالصحن تاعك، الصحن كيف تقولوا تاقسولت، كيف تقولوها يسلم بالعربيه؟ عاود. صحن، كيف تقولوا الصحن؟ صحن، واش نقولوا؟ صحن صحن. ومن بعد اضحك يا اسلام، اضحك. ايه، كيف تقولوا؟ هبلتونا خلاص. ماشي بالصحن تاعك يا اسلام، صحن الافضائي، ماشي بصحن، يا تلقى بيض واللحم. هذا على صباح ربي. ايه، البيض واللحم، يا البيض مشرشم يا البيض هذاك chaque jour، فهمتني؟ حما العزيز. حما، تحياتنا ليك حما. Les hommes، يا تلقى البيض يا اللحم تاعهم، ما على باليش، انا ما ناكلوش، فهمتني؟ يا تلقى لوبيا صباح، هما يديروا واحد اللوبيا، ولا يا تلقى يدير لك واحد هكذا بالبطاطا. هذا كل على صباح ربي خويا، ما تغديتوش. قسما بالله يا اسلام، اني نحلف لك بالله. اقسم والله. بالله صادق، انا شفت بعيني، انا قاعد نشوف المشاهدين. 8 تاع الصباح، انا نحكي لك هذه la période تاع 7 تاع الصباح حتى 9، باش لا حبت تسكريمي صباح وتمشي تاني. كي تمشي تلقى هذاك اسلام، ما على باليش هما هذاك اللي يديروه في الحليب وياكلوه. لا تتفرج les films، هذاك يديروه في الحليب هكذا، يهز boîte يرمي هكذا مقرمش، كيفاش عيشولو؟ ما فهمتوش شو هو خاوتي هذاك كوندي. واحد يتكرمش. كويس، ما فهم خاوتي، هضروا لنا هضره معقوله. céréales قال لك céréales. هاك charger télé. لا لا، قالوا لك charger téléphone، céréales céréales، ما نعرفوش céréales هذا خاوتي. 6، معليش نكملو حتى يخلص تليفون. كمل. قلت كيسام هذاك تلقى واحد بيض وواحد منا، وتلقى هذاك ثاني تاع الحليب، واحد الحليب واحد اخر، فهمتني؟ على باليش الحليب كونديا، الحليب هذا ما فهمناش، ما فهمتش انا. وتلقى وتروح تاكل هذه الصباح، ومن بعد تروح طلع على ال chambre تاعك، فهمتني؟ تلقى السناجب يدوروا تماك. واحد انا ما منشر يعني. يجوكم السناجب هذوك الطاقه. يجيو ولا يجيو، هذوك هما الانجليز، غير هذوك، ماشي كيما فرنسا تشوف غير الطوبايات تشوف. اقسم بالله في مارسي غير كنت نمشي بال moto ونخدم la livraison هكذا، تعقب عليا الطوبه في مارسي في الصيفة، غير الطوبايات. هنا في الانجليز ما كاينش طوبة، نقول لك la vérité، ما كاش. هي والغدا؟ الغدا يسلم يتهلا، اقسم بالله يتهلا. تهز زوج هكذا، وما هما يعطيو لك، ولا حب تقول لهم زيد لي زيد لي، ومع شكون اللي يسربي لك؟ الصفراوات هذوك تاع بوليتش، فهمتني؟ هكذا اللي عاشها لامين خليفه. خوتنا لامين خليفة خونا. لامين خليفة كيما هكذا. هاك اسمعوا، لامين خليفة في انجلترا كان عايشك. ايه، كان عايش هكذا طاحونا، فهمتني؟ ومن بعد اسلام قلت تعدي la première fois تهز، يعطيوك les frites، يعمروك les frites، les frites هذيك المليحه، يا يعطيوك يا مع هذاك، على بالك اللحم كاين، ال poulet كل يوم كاين ال poulet. شحال تحب تضرب؟ 4. انا كي جيت نهار الايامات الاولين ناكل، لا ندير فيه بالي ما يخلصش، هاي كل برك يدينا راك. ومن بعد كي والفت برك انتيغريت معاهم وليت. على بالك باللي كون يجي واحد سموه فريد، على بالك باللي مش يتكودا، يقول لك هذو قاعدين يديروا في سيناريو تبان لهم. اقسم بالله يا خوتي لاجئ. ما تدخلش. لاجئ في الانجليز خير ما تعيش في. فريد غير شت الحكاية هذه، غير اخرج خويا parce que شوية ما المخ تاعك مش حيقبلها، فهمتني فريد؟ ودي في البلاد ما يكونش ناكلها هكذا. ها. في البلاد ما يكونش ناكلها هكذا. هنا الدجاج كيفاش مو رجل تاع الدجاج تاكل أربعة خمسة وما لا ما شبعش تزيد، فهمتني؟ ومن بعد تمشي شوية تلقى الخبز، هز خبز تاعك وهز الفراش تمنى وروح، وتلقى ثاني كي تاكل تلقى يدير واحد ليمونات كحل وواحد بيض، شرب على روحك. لا ومن بعد تخلص تروح تهز قهوة ولا تاي. وال dessert ما فيهاش. ال dessert ما يديرولناش، يقول لك la vérité mais. عيب، مش رجال، لهنا مش رجال. ماشي قضية مش رجال، هذاك شوف هنايا هندي قالوا لي سرقوه. ما همش رجال، ما همش رجال، ما همش رجال. كيف ما يديروش؟ يعطيوكم اللحم، يعطيكم فريت، ما يعطيوكمش ال dessert. والله les Anglais ماكم رجال. انا ندير عليهم فيديو نقول لهم عيب عليكم، ديروا لهم ال dessert، والله ما هم رجال. قلت لك يا سيدي هذه la période 12 ما كانش ال dessert، غير ريح. 1:30 حتى الزوج يديروا لنا هذيك هي. انا ما قعدتش بزاف في l'hôtel، قعدت واحد شهرين برك رحت، ما حبيتش نقعد تماك. هضرنا على الليل واش تاكلوا؟ كيف يا اسلام خويا، الدجاج كل يوم حاضر بالناظر، كل يوم كل واش شحال تحب، لا شبع لا ما شبعتش تزيد، حبيتي دير الغرفة تاعك دير. قسما بالله يا خوتي ما نكذب لكم، والله غير نحكي لكم هكذا. اقسم بالله، شوف انا نقسم لهم في بلاصتي، اقسم بالله العلي العظيم واش يقول لكم كامل صح، انا نقسم في بلاصتي. انا ماشي خوتي كاينين اللي قعدوا تماك، انا ما حبيتش نقعد تماك، هذا ما كان، ما حبيتش نقعد تماك، لقيت بلاصة في واحدة اخرى، لقيت راحتي في بلاصة واحدة اخرى، جبت روحي، ما حبيتش نقعد تماك parce que انا كي رحت لماك لقيت واحد جزائري انتيارت وخيلها، لقيت واحد جزائري انتيارت فاق لي بالهضره. كاين من توا انا دو ما حبيتش نحكي هذه، خليه كاين قضايا ما حبيتش نحكيهم انا في ال live. لقيت واحد جزائري فهمني، قال لي بالك توالف المعيشة هذه، تولي فنيان ما تخدمش. قال لي ضرب شهر شهرين نخرج. قال لي الماكلة هنا في الانجليز ما يهضروش فيها الناس. قال لي الدار تقدر تبات وين تحب. قال لي لو كان تكمل معاها اليوم تخلص شهر شهرين 3 شهور تلقى في روحك فنيان، ما تقدر لا تتحرك، ماشي كيما l'Europe. ومن بعد لقيت روحي صح، لقيت روحي غير نلقى connexion كاينه، الويفي كاين، فهمتني؟ وما حبيتش نوالف، parce que كتوالف التفنينه هذيك ما تخدمش، تاع الصغير الماكلة ال connexion هذا واش خصك، كاينه ماكله كاينه connexion، وفيها مصروف، فيها مصروف، نقول لك la vérité فيها مصروف تاع الدخان، قرقيبه يزيدوا يعطيكم القرقيبه تاع الدخان. هو عيب عليهم، ما همش رجال في حاجة les Anglais ديروا فيها مصروف شهرية تاع بطال في الجزائر، double شهرية تاع بطال كل سمانه، كل سمانه، كل سمانه. والله شوف هذه شهرية تما كي تكمل الشهر شهرية. انا les Anglais نمد لكم message، والله اللي عيب عليكم توكلوا فيهم وتبيتوا فيهم في اوتيل 5 étoiles وتعطيهم كلش، ما تعطيوهمش يعني في دراهم كبيرة، والله غير عيب عليك تعطيهم في المصروف، غير عيب عليكم. هذا message les Anglais، عيب عليكم ماكمش رجال. تا خوتي كيف يقيموا les immigrés هنا في الانجليز، يقيموا vraiment les immigrés في الانجليز. وعلى les immigrés هما ال power هنا، هما اللي يخدموا الخدامي هادوك، فهمتني؟ والمشكل ايه على بالك لو كان يعطيو اللجوء للجزائريين بريطانيا على بالك تولي power، parce que الجزائري فرنسا ما تعرفش، لو كان تقيم فرنسا، لو كان تقيم الجزائري تعطي له كوارت وتعطي له خدمة ما يسرقش. انا يقول لك يا اسلامه صح، ما يسرقش، ما يديرش الحوايج، ما يديرش الدخان، ما يدير والو. انا نقول لك الجزائريين يخدموا، نقول لك la vérité، ايش لا ماشي كيما لو كان تروح كيما السودانيين الفنيانين، الليبيين الفنيانين، ماشي كيما حنا. قسما بالله ماشي زعما حنا زعما نفتخروا برواحتينا، حنا خاوتي والله. انا شفت الليبيين، شفت المغاربة ça va كيما حنا، فهمتني؟ شفت السودانيين، شفت هادو تاع اريتريا، تاع اثيوبيا، شوف تاع انا في الخدمة سوريا، انا في تاع الخدمة سوريا، تاع العراق. شوف انا في الخدمة نعطيك وجهه النظر تاعي. مثلا نشوف الجزائر والمغرب، الجزائر، المغرب وتونس، نهضر كلمة حق ولا ما نهضرش كلمة حق؟ يخدموا، حنا شوف، نخدموا la vérité. في الخدمة يجيو المغاربة هما الاولين ومن بعد زعما خوتي راني نسخنوا لكم الفرفره كيما بوصبع من نهضروا. الجزائري يخدم، ماشي زعما بالك تقولوا حنا نفتخروا بحاجه، الخدمة نخدموا. لو كان زعما شوف. كاين واحدين يعطيونا كواغط ولا غير نخدموا، حنا خدامين. دقيقة، أنا راح نمد واحد وجهة النظر. الناس اللي عايشين في الغربة يقولوا لي est-ce que ني غلط ولا لا. في السودان وهذو من افريقيا، عباك شكون خدامين؟ ثلاث بلدان رقم واحد على نظاف وخدامين ويعرفوا يهزوا اللغة، هما المغاربة والجزائريين والتوانسة. ولكن في الخدمة الناس اللي راهي تخدم في اوروبا جات تدمر، يجيو المغاربة ومن بعد التوانسة ومن بعد الجزائريين. مانيش نطيح بيكم. يا خوتي انا جزائري. نقول لكم اسمع. حاجة اسلام. راني إسلام. جزائري. دقيقة اسلام، والله يا خوتي قسما بالله، قسما بالله، والله البارح فترة في TGV كاينين، كنت راقد عيانه، جيت من لندن كنت رايح ليفربول عيان، كنت راقد، dérangé وني. اني غلط، سامحوا لي خوتي، انا اصلا نطلب الاعتذار منكم، اني غلط، الفكرة تاعي غلطه، سمحوا لي، راني طلبت اسمح لي. السماح. اسمح لي، كل ما هذا اسلام. احنا هما اكبر شعب خدام في العالم، سمحوا لي خوتي، سمحوا لي. صح كاين خوتي خدامين، لا غالب ما عطاوناش برك وراقي في فرنسا. تزيري كي يجي لفرنسا ماشي كيما على بالك هادو تاع Middle East، الشرق الاوسط، كي يجي لهنا في بالو لو كان ما يعطيولوش اوراق ما يخدمش. ماشي كيما حنا ما نستعرفوش بالوراق. يجي فرنسا، انا كي جيت لفرنسا ما تفكرش كاع الوراق هادو. حمادة تفضل اطلع معنا حمادة اخويا، دقيقة برك. اكثر ما كاينش. السلام عليكم حمادة اخويا. واش راك خويا، لاباس؟ لاباس، مرحبا بك خويا حمادة. عايش في الجزائر ولا في اوروبا؟ والله partout. وين راك عايش حاليا؟ راني في الجزائر. خويا انت كي قلت انا باللي المغاربة رقم واحد في الخدمة وقلت ناس اوروبا، جاوبني، انت عاشرت المغاربة في الغربه؟ شفتهم في اسبانيا وفي الطاليان كيفاش يخدموا ولا ما لا. شفتهمش؟ لا، انا ضدك في الجزائريين اللي فنيانين ماهمش تاع خدمه، ما اسمح لي. غير دقيقة. المغاربة. دقيقة. حمادة يسلم. خويا راني طلعت. دقيقة. اصبر. يسلم، حمادة وين ساكن؟ في الجزائر حماده. يا ودي كنت تقول الجزائر لي هبطوا خويا، هبطوا يسلم. هبطوا، كان الجزائر ساكن في l'Europe صح يعرف. خويا حمادة كنت تقول لي انت غلط، طلعت كتبت لي غلط غلط غلط، طلعت. حمادة انت شفت المغاربة كيفاش يخدموا في الطاليان وفي حمادة على اسبانيا؟ بالك واش الجزائري ما لا، يخدمش في البلاد ما يخدموا ما المغاربة. يسواش. اصبر اصبر، كنت المغاربة تقول لي غلط يا يخدموا. حمادة، عليها طلعتك يا حماده. لا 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 لا، غلط في الجزائريين، الجزائريين ما يخدموش. ايه حمادة صحيح. لو كان الجزائري تخلصوا بها في بلادو يخدم، ماشي يخدم 8 الصباح حتى الليل تعطي له 80,000، 4 اورو، تمسخر بيا انت. شكون يزيد يقول لي، اصبر، شكون يزيد يقول لي غلط، انا غلط نطلعه. شكون يقول لي غلط؟ شنو دار له سبوتي؟ يا ودي ساكن في الجزائر يا غير هضر، ساكن في الجزائر ما تهضرش، ما عندكش حق الراي، نقمعوك. كي تسكن في l'Europe وما هضر. الجزائري كي يجي هنا يخدم، وعلاش؟ parce que l'euro لا خدم نهار complet يصور 100، هذيك 100 غالية، كي يبعثها للدار تسوى 27، فهمتني؟ تسوى 27 la journée، ماشي أخوتي، هو يحرث النهار شحال في complet. عمرك؟ شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ انا 30. اخوتي اي كلمة يهدرها او في عمره 30، اسمع، اي كلمة يهدر اخويا قول لهم اي كلمة تهدرها بليك مسؤول عليها، وانا اي كلمة نهضرها مسؤول عليها. هو يعني مسؤول. وانا شوفوا خاوتي، انا مسؤول على اي كلمة نهضرها، وخويا سبوتي مسؤول على خوتي كلمه. وعلاش ما يخدمش الجزائري في الجزائر؟ قولي لي وعلاش. انا en personne ما نقدرش نخدم 8 حتى ل5 باش تعطي لي انت 600,000 ولا 150,000 اللي ما تقضي لي والو. لا الدينار طايح، تما راني نخدم pour rien. وعلاه الجزائري قلت لكم يخدم في الغربة؟ وعلاه يخدموا يحرثوا؟ انت ما تقدرش تجيري في الغربة بلا وراقي يخدم. لو كان تعطي له وراقي ماشي برك يخدم. شوف خويا، نعطيك وجهه انا l'euro طالع. نعطيك وجهه، اسمح لي. شوفوا خوتي، انا راح نهضر لكم موضوعيا من الاخر. شوفوا خوتي العزاز، الجزائري كي يجي لاوروبا، هذايا الحراق اللي تشوفه قاعد يدير في حوايج مقودين، كنت تجي تعطيه خدمة تاع يغسل الطوالات، اقسم بالله يغسل، parce que حيدي 80 اورو، 90 اورو. ما عطاتهمش، الله غالب، ما عطاتهمش الدنيا لهنايا. كاين ناس فئة قليله ما عطاتهمش الدنيا فرصة باش يخدموا. كون يعطيوهم فرصة باش يخدموا ياكلوها، ياكلوها الغربه، ياكلوا. اسلام، كاين توا قبايل في حياتهم ما خدموا في البلاد، ما كانش خدمة منا، ما يحرث 150 الف manœuvre ولا، فهمتني؟ يجي للغربه يحكم vélo Véligo، يعرفوه Véligo في باري، يحكم Véligo Deliveroo، تعطيه compte Deliveroo يحرث في الشتاء، chaque شهر يضرب 2000 3000 اورو. عباك 3000 اورو شحال في البلاد؟ خدام. عباك شحال 3000 اورو في البلاد؟ قريب 80 مليون. وقتاش تخدم 80 مليون هذه في البلاد؟ وقتاش؟ alors ماشي قضية تزيري ما يخدمش، تزيري ما عطاولوش برك. ما عطاولوش la chance باش يخدم. هذا ما كان، c'est tout. mais لو كان تعطي له حقه في البلاد، هاك حقك. ما دقيقة سبورتي، دقيقه، نزيد نعطيكم هذه، نعطيكم حقيقة مرة في اوروبا مره. كاينين des patrons algériens، جزائريين، des patrons و des patrons مغاربة و des patrons توانسه. الجزائري ما يحبش يخدم الجزائري، والمغربي ما يحبش يخدم الجزائري، والتونسي ما يحبش يخدم الجزائري. قولوا لي انتم علاش؟ parce que علاش؟ يقول لك الجزائري يريكلامي، الجزائري يدافع على حقه، يبقى يريكلامي، يمرضني ويزيد يشكي بيا. الجزائري يشكي بيا كي نديرو حقه. c'est pour ça يفيتيو الجزائريين في الخدمة في اوروبا. ايه، نقول لكم العدو تاعك الاول هنا في اوروبا. وهذه، اصبر دقيقة سبورتي، وهذه ما نحب حتى واحد يقول لي غلط ولا صحيح، لاني انا كنت عايشها. الجزائري يريكلامي على حقه ويخبط الطابله وما يخدمش ب 20 و 30 اورو، وما نحتاج حتى واحد يقول لي غلط ولا صح، parce que انا نعرف. انا كي لحقت المرة الاولى خدمني واحد beur. وعلاش انا نقول لكم les beurs هو العدو الاول تاعكم في الغربه؟ واحد جزائري كيما انت وليد فرنسا هو العدو تاعك الاول في الغربه، ديرها في راسك. ال beur ما يحبكش، malgré جزائري كيما انت ما يحبكش. ما نتشرش الكراهيه، نقول واش عقبت حسب تجربتي انا شخصيا، la majorité ما يحبوناش. وعلاه؟ جزائري كيما انت من تقفز عليه، قفز عليه، هو يعطوا له 300، ما يخدمش، يعطيو له 300 اورو، parce que حنا جينا نخدموا، هما لقاوها هكذا ما يخدموش، ومن بعد هما يسلم عندهم تاعنا الاول. انا نقول خاوتي شوف، نجيب لكم بس نجيب لكم من الاخر. هذا الطفل هذا يهضر الحق، عجبكم الحق تاعو، ما عجبكمش الحق تاعو، ربي يسهل عليكم. هذا القبايلي مقود، يهضر الحق direct. كاين حوايج ما نقدرش نهضرهم انا، يهضرهم هو. كاين حوايج عنده الحق فيهم، كاين حوايج ما عندوش، ولكن في امور عنده الحق. خاوتي يزيو بلا شي ما تكذبوا على رواحكم. انا غاضني الحال، غاضني الحال. كاين جزائريين في فرنسا، في مارسي، مسكين طحت به، ومن بعد يتيح في الفخ هذاك، يروح على خدم في les réseaux. واش معناتها ال réseau؟ هذوك تاع الزطله، فهمتني؟ يبروفيتيو فيهم. تعس عليهم، كي تجي la police برك، اخا اخا، تعيط اخا، يعطيوك 70 اورو. يعطوك 200 اورو، حاشاك وحاشاك. ايه، يعطيك 100، كما يعطي له 70 اورو نص journée، 140 اورو. هذوك اللي يطيحوا في الفخ، شكون اللي يخدمهم؟ يخدمهم وليد فرنسا. هو يطيح 50,000 في النهار، مليار في النهار، انت يعطي لك 140 اورو. هذو يطيحوا في الفخ. خاوتنا شوف. الساكن ما كاش. اسمح لي دقيقه، انت ما تعرفش. انا اسلم. خاوتنا كاينين جماعة حراقه. هذه نصيحة للحراقه اللي جاو جدد. حراق جيت جديد، على بالي بلي راك حتتغبن في فرنسا وما تلقاش الساكن وما تلقاش العمل. ما تخليش ناس يخدموا الزطله في les cités، يجيبوك يبروفيتيو فيك، يعيطولك باش انت تعسلهم la police كي يجيو جايين. يا الحراق كاين الحلال، هذوما قاعدين يبروفيتيو فيكم يا خاوتي العزاز. يقول لك ارواح نعطيك 150 اورو النهار، كي تشوف la police عيط أوه، تدي 150 اورو. هذه حقيقة. ما نحبش ولاد بلادي يخدموا الحرام، ما نحبش ولاد بلادي يستعملوهم أداة، parce que هذوما ولاد فرنسا ما يخدمش الخدمة هذه. ما تخدمهاش انت ولد بلادي، ديها من عندي نصيحة، ما تخدموش، تتبعوش طريق الحرام، كاين طريق الحلال، وفرنسا تخدم في الحلال وتفكر في الحلال وتنافيكي في الحلال، وكاينين الرجال ولاد بلاد في فرنسا يخدموك. هما كاينين الناس يتيحوا double six، يتيحوا double six في مارسيل، قروح ولا غالب لازم يخدم معاك داك. يا خويا ما انا ما شعلتليش الشمعة في باري نروح مارسي، ما شعلتليش الشمعة في مارسي نروح la Suisse، ما شعلتليش la Suisse رحت لانجليز شعلتلي الشمعة. كل ما على بالكش ربي سبحانه وين راه الرزق تاعك. ربي سبحانه يرزقك، mais كيفاه يرزقك؟ كي تسعى. ربي سبحانه impossible يظلمك. لا لقيت تخدم، تحب تلحق حاجة تلحقها، parce que ربي سبحانه ما يظلمكش. بالحلال تلحقها، بالحرام والله ما تلحقها، والله ما تلحقها بالحرام. علاش؟ كاين العدالة الالهية. اخدم بالحرام ودير دراهم، ربي سبحانه راهو يشوف، راهو ربي راهو فوق قاعد يشوف فيك. كاينه اللي يمن باللي كاينه عدالة الهيه، اللي يمن بربي باللي كاينه عدالة الهيه ما يخدمش الحرام. ودراهم الحرام راك دير 10,000، 20، 50، 100,000، يعطيك ربي ضربه. توكل امك الحرام وتوكل خوك الحرام وتوكل اختك الحرام وتوكل باباك الحرام وتلبس الحرام وتحط الحرام في كرشك، ربي سبحانه راهو يشوف اخاوتي، او ربي يشوف او كاين. او الحرام هنا سهل علينا. انا مانيش حاب نخدم الحرام، وتالي مانيش هنا في ال live هذا. كون جيت نخدم المشكل الحرام يا ما اسلام، عنديش. المشكل لا دخلت في الخدمة هذه يعطوك 150 اورو، ما جيتش تعاود تخدم الحلال، parce que خلاص الحرام راك قاعد وتخلص فيه، تدخل 150 اورو، ما تجيش تعاود تخدم الحلال، انت تخدم la livraison ولا، فهمتني؟ ونزيد حاجة ثانية يا اسلام، الحراقه اللي يلحقوا معليش، لحقت المرة الاولى خدم la livraison، بالك تحشيك la livraison، تقعد la livraison 5 سنين، 10 سنين تماك. برافو عليك. تحشيها لك دقيقه، تلقى روحك عدات 5 سنين، 8 سنين، 10 سنين la livraison باش dépanner روحك برك. وزيد تاني الدخان، كاين الناس يدخموا الدخان. انا خوتي خدمت الدخان، تحت بيا خدمت الدخان، normal كاع تيحوا بينا هنا كاع. normal تيح خويا، بيك اي ترقد واحد. برا، تيح بيك تخدم دخان، تيح بيك mais ما توالفش دخان، تخدم كل يوم دخان تماك. اخدم دخان و même تحوس، و même تحوس كي تلقى خدمة واحدة اخرى تجبد روحك، ما تقعدش تما 10 سنين انت في الدخان. صح ولا ماشي صح؟ وما أخوتي تقعد غير غير مع اقسم les بالله غير Algériens. تعلموا، اسمع وتعلم، من الاخر اسمع وتعلم، اقسم بالله. صح، انا نقول لك ايش المشكل، انا ما نخبي عليك حتى حاجه، اقسم بالله. خاوتنا اللي يخدموا الدخان، هذا من عند خوكم. اي واحد يتح en panne يخدم الدخان خير ما يروح يسرق. ولد اللي يبيع الدخان ما لقاش دار، ما لقاش ساكن، ما لقاش عامل، باش ما يجوعش وما يسرقش يروح يخدم الدخان. تحياتي ليكم جماعة الدخان، تحياتي ليكم. ولكن خاوتنا نديرو الدخان périodique، نخدم الدخان ونروح نفتش على خدمة أخرى، مش نخدم الدخان نحط 50، 60 أورو في جيبي، 80 أورو، ونروح نرقد وتبان لي دايمة. ما ديروهاش دايمة parce que عندها وقت وتخلاص. اسلام، كاين واحد المشكل ثاني في مارسي تاع les Algériens تاعنا. انا يغيظوني نقول la vérité، تاعنا الدم يا خويا، algérien كيما انا، امازيغي كيما انا، عربي كيما حنا. امازيغي. فهمتني؟ كل امازيغ. ايه، امازيغيين، وكاينين واحد هذوك شمال افريقيا كامل امازيغ. هذو تاع الوعي الصغير، باش ما مساكين يدخلوا في. آه يما. او يو مساكين خوتنا راحوا فيها في مارسي، ولاد الصغار تلقاه 18 سنه، 20 سنه، دخل في اللعب هذاك. الغربة الغربة. وقع. والغربة. ال problème في مارسي رخيصه، في مارسي رخيصه، 20 اورو تضرب la nuit complète، 10 اورو. مساكين راحوا فيها، مساكين جماعة كبيرة في مارسي راحوا فيها. ربي يعفو عليكم خاوتي. خاوتي. والله. وزيدوا الغبرة هنايا في اوروبا رخيصة بزاف. رخيصة في مارساي، مارساي رخيصة بزاف. ايه خاوتنا، الغبرة في اوروبا رخيصة. ولاد بلادنا صغار، ولاد بلادنا كبار، جاو طاحوا فيها لهنايا خاوتي، وخدمتها سهلة و navigage ها ساهل، ماهيش كيما البلاد غالية. هنايا تخدم ساعتين من الزمان تشري نص. يعني الفرق اللي كاين هنا هو مش من البلاد 50 هذه اورو، يحكموا 20 اورو. البلاد. تشري نص صديق. اسمح لي يسلم، البلاد واعره، وعلاش يحكموك؟ يعطيوك 20 ans، mais في الجزائر، في فرنسا. يحكم كي يرجع حالك. يحكمك يرش حالك، alors ما نخافش. يرجع حالك في فهمتني؟ يدك. alors يحكم تولي ما بوليسي. تخافش. alors لو وليت مافيا، لا كنت مافيا انت تاع من تاع الخدامة هذوك تخدمها parce que ما تخافش، parce que يحكموك يرجعوك البلاصة هذيك. ماشي كيما البلاد تخاف، انا خدمة بالك 20 ans، بالك 20 ans، mais في فرنسا اللي كان حاب تخدمها تخدمها. صديقي، احنا نهضروا على نصيص. ربي خاوتنا هنايا. ربي يعفو عليكم خوتي والله. هنايا في الغربة في فرنسا هذه، ربي يعفو على ولاد بلادنا وربي ربي يخرجهم من هذه الامور هذو. 20 اورو يشري نص وتبان له بلي راهي سهلة، ويدخل في صواقعه والحلام، وكيشم تبان له كلش ساهل والدنيا ساهلة والأحلام الكاذبة، ومن هو اسلام اخي، خلينا نهضر هضره معليش. خوتي، اللي حب يطلع الغربة تقدر équivalent هكذا 400 اورو تبدا تخدم direct من البلاد، تقدر تبدا تخدم، تقدر تشري vélo 100 150 وتكري ب 300، تسمع لازمك 450 تدبر compte Deliveroo ولا Uber، راك بديت تخدم من الشهر الاول. 450، 500 تقدر تبدا direct. السمانه الاولى ترجع 500 هذيك، السمانه الثانية راك داخل في الفايدة وتقدر تبدا حياتك، وما راك تكتشف، راك تخدم وتكتشف، راك تشوف، فهمتني؟ 500 تقدر تبدا direct. يا ودي خليها، روح كمل لنا خويا على الانجليز، كمل. نكمل لك يا اسلام، واش نحب نقول لك في الانجليز؟ كيفاش بديت حياتك في الانجليز؟ انا نقول لك la vérité هشام، بديت، انا نقول لك la vérité، داخله مع عمر اسلام، انا داخله مع ولا وحده تاع تيزي وزو، فهمتني؟ ما حبيتش نحكي هذه، والله ما حبيت نحكي هذه. شوف، ما تحكيش امور. خاوتنا، كاينه هضره ما كانش واحد يقدر يهضرها في التيك توك، انا نقول. هذا امين تاني، كان معايا في الانجليز امين. اصبر اصبر، تحياتنا ليك لامين. شوف. امين. خاوتنا، هذه هضره قليل اللي يقولها لكم في التيك توك على القبايل. اسلام، طلعوا امين هذا، الحمد بابك يا اسلام. وين راح امين هذا؟ نجيبوه. امين طلع. امين سموه. امين ناس كيكدي. عايش في الانجليز. كان عايش معايا في الانجليز، هبط. وين هبط البلاد؟ هبط لفرنسا، l'Espagne. قال لك غدوه. المهم. شوف احكي، شوفوا خوتي، راح نمدوا معلومات شوية مع خونا القبيلي. شوف، اسمعني مليح القبيلي، واش راني نقول لكم قران، اسمعني. اعطينا معلومات على التداول للناس في اوروبا اللي في البلاد، نقول لهم واش نقول لهم؟ ما تخدموش التداول. علاش؟ القانون راهو يجرم هذه الحاجه. بحكم انت في اوروبا وانا في اوروبا، نحكيو على التداول في اوروبا. انا نقول لكم على التداول خوتي، انا حبس حبس حبس، قول بفمك اني ما نحكيش على التداول في الجزائر، نحكي على التداول في اوروبا. ما نحكيش انا اسلام نقول خدموا في لا لا لا. البلاد. قولها لي، قولها لي. هيا نقولوا ما تخدموش، هي معليش. صافي. معليش. كمل. مسؤول ما تخدموش. خوتي، انا ما نلحقش البوا وين نقدر نعطيك نصائح ولا شوي professionnel دوكا، فهمتني؟ باش ما je suis pas un boss، انا نعطيك معلومات برك باش ما ارناكيوكش الناس يبروفيتيو فيك، parce que انت. انت jeune يبيعوك الوهم، يحشوها لك. هو ما يدير حتى حاجه، يلعبها لك ب G-classe منها هو داير دراهم. هو لا لا، هو يبيع غير les formations، يبيع غير les cours. هذا ما كان. هذوك اللي يبيعوا les cours هكذا يديروا لكم، يلعبها لك هو عايش la classe، يدير دراهم. toujours في الفيديو تاعو اللفة يقول لك دخل تيليجرام ولا دخل عبز فلوليا، دخل تيليجرام عبز فلوليا دخل. هذا ما كاين، يبيعك برك التداول. هذا ما يبيعك برك ال cours ولا formation. لا حبت تتعلم سهل، تعلم عند les Américains. روح ل Kick، كاين une plateforme اسمها Kick، كاين une plateforme اسمها Twitch، spécial les Américains، spécial وني spécial هادو، spécial les streamers des Américains تماك les streamers Speed. ما كاين des streamers في الامريكان، تدخل عندهم يعلمك كيفاش تخدم بالتداول. ماشي يعلمك، تفرج les live en direct كيفاه يدير دراهم. هو يدير في الدراهم وانت تشوف. انت تشوف. عييت انا، الناس يتضربوا 70,000 80,000، انا نفرج فيهم وانا نبكي في à côté. هو ضارب 70,000 اورو ولا 80,000 اورو في لحظات وانت تشوف. في لحظات. اش بيك، ناس كي خرجوا من ترامب هذيك ورجعوا des millionnaires في des secondes. اش بيك اخي، ترامب خرجوا من الايامات هذو اللي فاتوا. هذا عطيت لكم ال point هذا باش يحشوكم، يبيعوكم les cours. كيفاش نبداو بها مقرن؟ واحد في اوروبا حب يبدا التداول. حب تبدا التداول يا هشام، دخل اليوتيوب، دخل اليوتيوب. هذوك تاع اليوتيوب ما يعطوكش les formations ملاح. هذوك تاع اليوتيوب ثاني يضربوا على مصلحتهم، يضربوا على المشاهدات، ويضرب ثاني يدير لك les liens تماك، يقول لك عبز منا، عبز منا، باش لا عبزت منا بالك تشري كاش حاجة من ال lien هذاك ولا راه collaborer مع ال lien، ما يعطيلكش des بزاف، parce que un trader اللي يدير دراهم، متداول اللي يدير دراهم، عمرو اللي يجي اليوتيوب يوري لك، parce que ما عندوش الوقت، ما يحلبكش كاع. المتداول اللي يدير دراهم ما يعلمكش. انا déjà عييت من روحي، داري دار ما نعيط لهمش، ماشي ما نعيط لهمش، انا عطيت لك تعبير مجازي. ما عندكش ما عنديش، ايه، ما عنديش الوقت، ما يوري لك يدير دراهم. ضرب ساعة ولا في جوج سوايع في فيديو يدير دراهم. المتداول صح يدير دراهم. وعلاش قلت لكم روح لل Kick ولا ل Twitch؟ parce que Kick و Twitch تشوف en direct، تشوف على المباشر كيفاه يدير دراهم. فهمتني يا اسلام؟ alors اليوتيوب تتعلم الاساسيات برك، وما على تعلمت الاساسيات ارواح ل Twitch و Kick وتفرج تماك اللي تتعلم. وما تتعلمش عند واحد، باش تتعلم الاستراتيجية تاعك وحدك، تعلم شوية منا، شوية منا، شوية منا، شوية منا، حتى دير استراتيجية تاعك وحدك. parce que علاش؟ لو كان تتفرج على واحد برك تتعلم استراتيجية تاعو ولا التكنيك تاعو وحده. parce que par exemple انا نتفرج كريستيانو، نتفرج كريستيانو، نتعلم كيف يلعب كريستيانو. mais لو كان نتفرج كريستيانو، نتفرج ميسي، نتفرج رونالدو، نتفرج زيدان، نتعلم les techniques تاعهم كاع على ضربه. فهمتوني؟ والله خويا شكرا بزاف سبوتي على المعلومه. كيفاش سموك سبوتي؟ لونيس. انا par exemple جماعة التيك توك يقدروا يدخلوا في التداول بالتيك توك تاعهم. كيفاه؟ جماعة التيك توك اللي في اوروبا. لا ما فهمتك يا اسلام. جماعة التيك توك؟ اه. لا خويا، كاين n'importe qui يقدر يدخل. اي واحد. اي واحد. هذو ما يخدموش يا اسلام. تحب les tiktokeurs كبس كبس ولا triple triple. كبس كبس triple واسد. هذا ما كان مساكين هذو الصغار تاعنا راحوا فيهم تاني. جيش فوبيا، جيش المهدي، تمسخر بيا، كتفاكا فروح تختم fucking حبشه. مهدي يناديك، مهدي طلبك، نونو طلبك. نعم الله عليكم انتم. دوكا يدخل كاش واحد ما حب يحتلنا نقدروا له، انتم بجيش فوبيا وجيش. فيقوا على رواحكم ربكم، فيقوا فيقوا. اسمع نسقسيك شحال، شوف خويا ما عنديش بزاف expérience اللي لا لا لا، سقسيتني دوكا جاوبني شحال على عندي جاوبني expérience. على قد عندي سؤالي. عندي 8 mois. جاوبني على قد سؤالي. شحال واحد في اوروبا يحب يدخل التداول، شحال لازم له دراهم في الدخل؟ تقدر، انا الخدمة تاعي تقدر تدخل 20 اورو، تدخل 10 اورو، parce que انا نخدم meme coin، يعرفوه ال meme coin، spécialité meme coin، قلت لك la high risque هذيك اللي لازم تقدر تدخل تليفون ولا دراهم. PC؟ آه لازمك PC خو، شبيك، تليفون تقدر impossible. سما par exemple واحد عنده 200 اورو يقدر يبدا بها في اوروبا؟ اه تقدر تبدا ب 200 اورو، تقدر تبدا، ما على باليش، parce que كاين بزاف في ال trading ثاني اسلام، كاين بزاف حوايج، ما كاينش غير trading واحد. كاين ما على باليش فوركس، كاين هذيك اللي يدير les stocks، كاين هذوك اللي يدير ما على باليش، انا ما نعرفش trading هذو، نعرف غير ال meme coin. تما انا مبازي على حاجه، مبازي تما ناس تفرجت هذو، على بالي بلي غير هذو اللي تقدر تضرب دراهم. شوف اخويا، انا عندي انسان حاب يبدا، انا ما نكذبش عليك، حاب نبدا، حاب ندخل فيه، بصح ما نعرفش انا شوية ايمن، كي قلت لي دوكا ال meme coins حرام، سمعتها الهضرة هذه بزاف. وعلاش؟ parce que صح يخرجوا des projets، mais انا ما نداولش à peu près برك، قبل ما ندخل نشري لازم نشوف ال projet، فهمتني؟ يا اللي سقسيتني دوكا ال meme coins حرام، على بالي قالت لي تبع مقرا يخسر كاع دراهمه. يا ولدي يا مقران اخويا، والله والله على بالك من قبيلة كي طلعت ال live الناس كل يقولوا لي جبنا مقران، جبنا مقران، بلوكا مقران. اقشيش خوتنا القبايل، والله خاوتنا.